السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. اليوم درت لكم الجولة اللي راكم من وين وانتم تستنوا فيها، اللي هي الجولة في la foire تاع مدينة جديدة. la foire تاع مدينة جديدة اللي تحل غدوه ان شاء الله 17 اوت وتبلع حتى 30 سبتمبر. تما هاد الخطرة غادي تكون اطول la foire، فيها الصوالح تاع الدخلة تاع القراية، les fauteuils، التفريشات، الفراش، les accessoires، زيت الزيتون، المواد الغذائية. المهم كل خير غادي يكون في الجولة تاع اليوم. المهم حبيباتي، هاي la date وين تتحل وين تتبلع. نتمنى الجولة تاع اليوم تنال اعجابكم. bon، انا صورتها اليوم وهي مبلعه parce que كاين تما les commerçants اللي نخدم معاهم اللي عيطوا لي باش نصور لهم، مالا درت لكم الجولة تاع اليوم. غدوه ان شاء الله تحل حتى مع 11 ونص 12. تما اللي يبغوا يروحوا لها على 10 غادي تلقوها مبلعه parce que يكونوا عاد يستفوا. la foire تاع مدينة جديدة اللي جاية في ولاية وهران، هي اللي جاية هنايا في مدينة جديدة في قصر المعارض، وجاية هنا en face لل jardin public تاع مدينة جديدة. المهم حبيباتي جدد معنا، نرحب بكم، نقول لكم مرحبا بكم في عائلة بنت الباهيه. ما تنسونيش بالاشتراك وتفعيل زر الجرس، ونرحب كاع حبيباتي الغاليات، نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage. المهم حبيباتي تهلاو لي في رواحكم. bon، شوفوا لي هنايا رانا عند الخرجه هايلة نتاع la foire تاع مدينة جديدة. هذه الخرجه الباب الزاوجه. هنا وين كاين برا كاين les toboggans وكاين هنا طوابل هادو اللي موالفين يحطوا برا. هنا راني ديتكم le stand تاع الحجابات ولا نتاع خونا عبد النور، ما شاء الله راه جايب لكم les modèles، ما شاء الله راه جايب لكم les modèles تاع البنات الصغارات، نتاع القصار، نتاع الطوال، même ثاني les modèles tendance. المهم كملوا معنا la vidéo. كما قلت لكم la foire انايا صورتها لكم نهار من قبل، والافتتاح يكون ان شاء الله غدوه، يكون غدوه الحد 17 اوت حتى 30 سبتمبر، تما غادي تقعد فايت شهر. manches beaucoup. وهذا تاع الدونتيل في الفينا في les manches، واه. ال manches bouffant هذا ياك؟ واه. انا كنت جبناه في ال manches normal، اختار في ال manches bouffant. Les tailles كبار كاين. واه، standard هو يجينا في الفار. هذا 250. 250 يجي في الفار. واه، هنايا في 17 couleur ها معنا. زيد دخلنا الموديل هذا تاع الفيرا. هذا تاع الضفيره، واه. هذا يدير 210. هذا موديل 220، ثاني فيه les couleurs. فيه 17 couleur. voilà، فيه 17 couleur. les couleurs الله يبارك. شباب، هذا تاع قرايه. واه. ماشي يبان صغير شوية. هاي صغار. ها وقيلا 16 عام. 16 18. اه صحة، الله يبارك. هذا راه 250، ثاني فيه les couleurs. 17 les couleurs. ايه ما شاء الله، même راهم les couleurs فوقه. دخلنا الموديل فين هذا تمشي بزاف الموديل هذا. هذا اللي يتكمش من اليدين. يجي في الفار. واه. فيه 17 couleur ثاني. 17 couleur. المهم ها مالا فيه les couleurs وكاين ثاني الفوقه. هذا ثاني راه 250 الف. دخلنا الموديل هذا. واه. موديل شباب موديل بزاف، هذا يدير 270. 270. وفيه les couleurs. واه. فيه 12 couleur. المهم اي موديل فيها يا 12 يا 17 couleur، واه. دخلنا الموديل هذا جديد. ايه هذا شباب، style robe. شوف كيف تحزميها هكذا ولا تحزميها هكذا اللور، وفيه les couleurs. واه. هذا يدير 209. هذا 290. هذا يجوا فيه les tailles. فيه les tailles، فيه من 38 حتى 48. من 38 حتى 48. 48. وجبنا الموديل هذا. هذا 250، واه. 250، وفيه les tailles، فيه les couleurs هذا. واه، المهم هما لا شوفوا لي الفوشيه تاعه كي شابه، même تاني فيه موف ميلكا، فيه ال vert. وهذا كاين اللي يجي في ال manche هكذا. واه. وكاين اللي يجي في ال manche هكذا كيما موالف. اه صحة، ça y est ça y est. زيد دخلنا الموديل هذا، الموديل شفت هذا راه يدوني بزاف. الخطرة اللي فاتت جبناه في les strass هكذا، الخطرة هذه جبناه هكذا. ما شاء الله. هذا يدير. هذا 250، واه. وفيه les couleurs، فيها 12 couleur. وكاين تاني هذا الموديل تاع ال V هذا. واه. واه. دخلنا الموديل هذا يجي في الفار. هذا راه 260. هذا يدير 260. ثاني فيه les couleurs ما شاء الله. 16 couleur ان شاء الله. 16 couleur. ودخلنا ثاني في ال V هذا ثاني راه يتمشي بالكيفاش تاعو. هذا 280. 280، فيه 16 couleur. voilà، شوفوا الصدر تاعه يجي فيه ويجي فيه ويجي فيه القفالي تاني راه فيه les couleurs. فيه 16 couleur. وزيد دخلنا الموديل هذا راه يتمشى بزاف، راه يبارك. هي تاع كرافاطه. تاع كرافاطه. هذا داير 300. 300. 300. واه. فيه 12 couleur. الله يبارك. تدخل راهو دراها ثاني في البيت جديد بال brodé تاعو. شباب هذا. بال brodé تاعو هذا يدير 320. 320. واه. فيها les tailles كبار. واه. هذا فيه من L حتى 3 XL. دخلنا ثاني هذا ال motif واحد اخر ثاني. كيما تاع الخطرة اللي فاتت motif مدور، راكو دايرين motif تاع الورق هكا. فيه في ال motif هذا، فيه في ال motif كيما موالف مدور هكذا. صح. وفيه les couleurs. دخلنا ثاني جديد بال brodé. واه. هذا يدير 360. هذا 360. 360. ما شاء الله. هذا يبدا من double XL حتى ل 5 XL. تما les tailles كبيرة ولا راه كاين même ثاني فيهم les couleurs، الله يبارك. هذا فيها 12 couleur. ما شاء الله. زيد دخلنا هذا في الموديل تاع كلاسيك هذا. هذا شباب، هذا تاع مداري. واه. هذا 320. هذا فيه من L حتى ل 5 XL، فيه les tailles صغار. شفنا هذا تاع تبارات، هذا يدير 250. 250. 250. شفنا المراية تاع les couleurs. شباب هذه تاع les couleurs. هذه يدير 350. هذه 350. 350 فيها les couleurs، فيها 12 couleur. كاين ال motif هذا، كاين ال motif هذا، يلا. كاين ال motif هذا وهذا. المهم هذا. هذه درناها promotion، هذه كانت دير 350، درناها 320. 320. 320. ها voilà، شوفوا les manches تاعها جايين plissées، من تحت جاية كاع plissées في le tour. كاين هذا كيما بوالف. واه. هذه دير 300 وهذا 260. واه، 260. 260. هذا تاع كرافاطه. كرافاطه. واه. هذا يدير 200000. 200,000. 12 couleur هذا. ثاني شوفوا les couleurs تاعه، ما شاء الله. زدت دخلنا هكذا في الساك، هذا فيه 12 couleur، دير 200 ثاني تاعو. 200، واه. 200. زيد دخلنا الموديل هذا، هذا يدير 230، هذا تاع جلد الصوافان. هذا تاع الصغار 16 وهود. لا لا، 38 حتى 40. الصحة، les tailles صغار. وعندنا الموديل هذا تاع صغار. ايه شباب هذا. يدير من 12. من 12 ل 16، واه شباب، جاي style robe ثاني فيها ولا فيه les couleurs. couleur، فيه 12 couleur. ها ولا راه فيه les couleurs. هذا فيه 14 16. 14 16. واه. هذا فيه les couleurs ثاني. كاين هكذا double manche، درنا promotion 200. Double manche 200. 200. وعندنا الموديل هذا ثاني. واه. 200. 200، هذا ثاني فيه les tailles صغار و هذا فيه من L حتى 5 X 3 X. صح. تشوفوا لي هنايا، هاي دخلت على foire تاع مديشيده، هنا وين كاين سكانر وين تخلصوا 2000 تدخلوا تلقوا هذا هنايا le stand هنايا وين كاين les pyjamas. شوفوا غتكملوا هنايا غير نيشان تلقوا هنايا le stand هذا تاع جمال يبيع les fauteuils، دوك نصورها لكم ان شاء الله هاد الايامات. وكاين هنا ها voilà le stand تاع كمال هذا اللي يبيع الفضه. شوفوا راني ديتكم هنايا، هنا عندي يبيعوا صوالح 10000 وتلقوا هذا ال stand هنايا راه عنده صوالح 10000. هذا اللي موالفه صورها لكم، ها راه اللي هي sortie هذيك sortie d'urgence، خروج النجده. و le stand الزاوج تاعهم تاع الادوات الثاني راه هنا، وعندهم le stand الثالث ثاني فيه الادوات كلشي 10000. وانتم ليكا كملوا معنا الفيديو. كيما تروسات هنا خويا، شحال هادو؟ 50. 50، هادو ثاني 50. هذه 40. 40 mille، واه. وهذا الموديل هكا ال carré هذه هنايا 30000. وهادو 40 ولا 50؟ وهذا الموديل هذا تاع لا بوبو؟ هذاك 40. 40. وهذا اللي شي فيه double fermeture هذا؟ 40. 40. موديل هكا 30 mille. وهادو الشابين هنا اللي راهم في القابصه 80، صح شابين. هاي لا شوفوا تجي فيهم حتى المسطاره، هاي لا يجي فيهم porte-clés، فيهم ال rose، فيهم الموف، وفيهم تاني ال bleu. كيما هادو هنايا هكا تاع الورق هادو، هادي هنايا هاي لا 25000، يجي transparent، ديروا فيها لداخل الورق تاعكم. كاين هكا هادو كراس تلوين. Les feutres هادو معليش مازال ال prix، معليش صح. صح، كيما هادو des feutres ولا وهادو شحال؟ مازال ما درتو ال prix صح، معليش ماشي مشكل. وكيما ستيلويات هنا بشحال عندك ال prix كاع؟ ال bleu، ال vert، شحال تبدا السومه تاعها؟ 400. واه. تيكنو 400. واه. هادو X تاع les couleurs منه ثاني 400. واه. وشنايدر 500. شنايدر 500. شنايدر 5. وهادو هنايا؟ هنا هادو 5000. 5000. شو يكتبوا غاية هادو؟ هادو واه. كاين هكا ثاني تاع XO ثاني 5000. كاين هكا. وهادو هنا اللي يجي فيهم ربعة ستة تاع les couleurs هادو. هادو يدير 20. هذا 20 mille. هادو اللي يجي فيه les couleurs، يجي فيه كاع les couleurs. صح واه. وكاين هادو هكا ثاني يديروا فيها. هادو 20 mille بال porte-clés. Voilà. كيما les marqueurs. Marqueur 5000. هادو 5000. هنا تلقوا، شوفوا، تلقوا هاد الستيلويات هنايا تاع les couleurs، ال effaceur. المهم هاد الايامات ان شاء الله نعاود ندير لكم دوره عندهم وندير لكم الاسعار بالتفصيل. هادي 15 mille هيلا، هادي 20 mille. وكيما les protège هادو تاع الكتاب، الغلافات 30 mille فيها 10. Autocollant صح تاع كتوبه. لوحات هذه اللي فيها الحروف هذه 25 mille، واللي يجي فيها هكا هذه 15 mille. وكيما هذا الموديل هكا هذه 20 mille. المهم راهم كاينين هنا les ardoises. وهذا الموديل هذا 30 mille. ها voilà، تلقوا العجين، تلقوا هذه اللي ديروا فيها la peinture. هذا الكناش شباب، هذا الكناش ولا لا شباب، ولا كاين تاع ستيتش. ستيتش هذا راه مهبل كبار وصغار. المهم la pâte à modeler كاين هادو هكا هنايا تكتبوا فيهم كيما تاع مذكرات ولا les notes تكتبوا فيهم، اقلام ملونة. المهم هذه غير من النهار الاول، غير باش تعرفوا بلي la foire حلت. هاد الايامات ان شاء الله نعاود ندير لكم vlog عندهم ان شاء الله. ها ولا كيما قلت لكم le stand هذا تاع les pyjamas، تلقوا هذا هنايا تاع les fauteuils، شغل راكو داخلين تفوتوا على يدكم اليسرى، وهنا تلقوها ولا كاتبين كلشي 10000 بال doré. ان شاء الله تكون تبان لكم. هذا اللي موالف يحط من جهة الباب تاع الكراج تاع la foire، بدلوا راهم حطوا هاد الخطرة منا. Bon راهم كاينين هاد قواطه هنايا بهم بمغارف تاعهم 10000. Les plats، هاد الحبوله هنايا تاع الماعين، هادو الكيسان، كاين هاد السكريات، كاين موديل مدور وال modèle ovale. فوقو هنا تاني هاد المغارف تاع la crème، كاين هادو اللي ترفدوا بيهم. شوفوا هاد الموديل هادي، شوفوا هادي قراصه حنا اللي تديروا بها الفطيره باش تخرج لكم الشلفطه. شوفوا هذا موديل جديد. المغارف هادو تاع اللوح، les pailles. شوفوا هاد ال paquet هذا اللي ما يجيش فيهم stickers، ما فيهمش هذاك كي ال motif. هادو هنايا راهم زوج ربعة خمسة، هادو خمسة راهم ب10,000. عندكم البالة، كاين هنايا هاد النخلات تاع ديروا فيهم التمر، كاين هكا هادي تاني اللي تحطوا فيها حاجة حاميه، كاين حتى هذا اللي تعلقوه ديروا حاشاك في les sanitaires ولا في ال salle de bain راه 10,000. ثاني صفايه تاع السيليكون، هي يقول لك ديروا فيهم حاجة حامية بصح يقول لك بلاستيك وحاجه حامية، كما نقول لك غير خطيكم على كما نقول لك صحيا. المهم هما على هاد الصفايات هنايا نتاع البلاستيك تصفوا بيهم. كاين هنا les pinceaux، عندكم ثاني هنايا هادو اللي تقطعوا بهم البطاطا. هادو هنا les râpes هنايا 5000، وهادو هنا 3 mille. Même ثاني هادو هنا راهم 10000، وكاين ثاني هذا الموديل ثاني راه 10000. هاد les boîtes شوفوا كاين في la moyenne والصغيرة ثاني راهم 10 mille. Les boîtes ثاني راهم 10 000. وكاين شوفوا هادو كيما هادو هنايا les porte-cuillères، البويضة هادو 10,000. Les plats كاين تاني، هذاك البنكه 10,000، اعطيه لي، شكرا. ها ولا هذا هنايا، هذا البنك تاع الصغار ثاني، هذا راه 10,000. كاين السلال، les plats. وهنا تاني هادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم 10 000. Bon، كاين هاد les sacs هكا، كاين هاد السلال هنايا تاع المساسيك. انا هادو toujours ندي عليه هاد الفناجيل. هاد صح، هذا راه مشطوق. المهم هادو هنايا، هذا 10,000 هنايا ولا راه 10,000. شوفوا تلقوا موديل هكا نتاع البقال، هذا 10,000. تاع الثلج هادو تاني راهم زوج ب 10 000. Les boîtes، هاد les boîtes تاني زوج ب 10 000. شوفوا يجي la moyenne والصغيره. هادو تاني هنايا زوج ب10,000. المهم les boîtes هنايا كثريه كاع عنده زوج ب10,000 هما. لا المهم متابعة تاع القناة ان شاء الله اللي غدوه باغيين يتلاقوا معايا، تلقوني غدوه في la foire، parce que la foire ان شاء الله normalement غدوه تحل مع 11 12. صاي الايامات الاخرين تولي تحل على 10، من عاد غدوه l'ouverture تسمى ما يحلوش بكري، تسمى تلقوني ان شاء الله في la foire. كاش حاجه، numéro راه في اول تعليق، عيطولي. وهادو هنايا شوفوا هادو يجوا خمسة ب10,000. كاين شوفوا هاد الكاس تاع الصغار، وهادو هنايا هادو ديروا فيهم dessert ولا les chopes. هذا البوقال 10 000. كاين هادو هنايا نتاع المساسيك. غير تشوفوا هذا mon coup de cœur، راني دايرة عليه، تعرفوا نبغي نشرب فيه، نشرب فيه tisane، نشرب فيه لاتاي سيليمو. صاي عجبني ما شاء الله، يشد الحمى ما يطرطق ما والو. نحط انا داري نفرغ فيه الماء تابخ، ندير tisane، ما يطرطق ما والو. هادو هنايا 10 000، وهادو هنايا تلقوهم ستة ب10,000. كاين تاني هاد البوقال هذا، داك النهار وريته لكم في الطوابل تاع 10 000 اللي en face la poste. ها معنا هذا 10,000. شوفوا شباب بزاف هذا تحفه. Même تاني ها ولا تنجموا ديروا هكا، ها مالا تنجموا ديروا واحد في واحد في واحد. كاين هاد القرع هادو vaporisateurs اللي تا تفشوا بيهم. Même تاني هنايا شوفوا هادو، شوفوا مازال ما حلوا على بالكم. هما السكريات هادو 10 000. كاين تاني هكا الكيسان 7000. المهم هادو مازال ما حلوهم، شغل راني نسنس على كراطين شافيهم. كاين هكا الغراف ثاني، هما الغراريف. كاين هكا هذا transparent، كاين هذا هكا imprimé ثاني راهم 10,000. وراهم كاينين شوفوا ما شاء الله كراطين. Même ثاني هادو هنايا تاع les quiches. Bon، هادو من بعدا شوفوا شحال غادي يديروهم. ثاني تلقوا الصوالح تاع 10,000، تلقوا تاع 7000، تلقوا تاع 5000. ها شوف هنايا مساسيك تاع نشير، هادو السرابيت حاشاكم تاع ال potager، القرع. كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل، وكاين ال carré هادو تاع بلاستيك، الغراريف. وكاين ثاني هنا les boîtes راهم كاينين les modèles خير الله. Bon، شوفوا لي هنايا، ها ولا الباب تاع الكراج تاع la foire، ها ولا en face باب تاع الكراج هنايا تاع وين يديروا الواطه في la foire. هاي لا تجوغي نيشان تلقوا هاد le stand هنايا، راه عنده كاع الادوات المدرسية ب 10,000. تسمى اي حاجة غادي تشوفوها راها ب 10,000. شوفوا نبدو هنايا بال effaceur، اقلام ملونه، les feutres. كاين هادو غادي يقول لهم les surligneurs normalement. كاين هكا السلايم هذا تاع الصغار، كاين في هذا الاحجام وكاين ثاني في هذا الحجم. هادو هنايا 10 000. المقوسه كاين ثاني هذا، شوفوا يجي فيه زوج تاع les couleurs، يجي فيه جهة rose ويجي فيه ثاني جهة vert، ثاني 10,000. شحال؟ ربعة. واحد يجي فوق واحد. صاي هما لا يجي ربعة، انا حسيته زوج. سما فيه ال rose، فيه ال orange، فيه ال vert، وفيه ثاني ال jaune. كاين la colle هنايا 10,000. تلقوا ثاني هاد الاقلام ملونة ثاني يجي فيهم 12. كاين هاد la colle، وهادو ثاني هادو تاع les notes، هما لا اللي تكتبوا فيهم النوتات تاعكم. كاين في هاد الموديل، كاين ثاني في هذا الموديل، كاين الموديل هكا تاع الدار، وكاين هاد le pack ثاني تاع الهندسه. شوفوا تجي فيه المسطره، تجي فيه الكوس، وتجي فيه ثاني المنقاله. هادو ثاني هنايا 10,000. هادو ثاني الاقلام ملونة ثاني 10,000. هادو هكا paquet ب 10,000، هادو paquet ب 10,000، عملها فيهم 12 12، وهادو ثاني 12 10,000. عندكم هادو هنايا تاع la peinture، فيهم الالوان الترابيه، الالوان المائيه. هادو ثاني هنايا، هادو ثاني راهم 10,000. كاين ثاني هاد les stickers هنايا، هادو تاع Stitch، هادو ثاني راهم 10,000. تلقوا هنايا المدوار. كاين ثاني هاد الموديل تاع المقوسات 10,000. كاين هنا هاد المنشورات، هادو الاوراق اللاصقه 10,000، 10,000. هذا 10,000 الواحد علامة. 10,000 على الزين الساعة هذا. جيب Stitch هذا. شابين، تقول نديهم كاع. على بالي، واه، على بالي. هادي تاني هنايا هاي لا 10,000، تجي gomme en même temps منجارة deux en un. هادو تاني 10,000. كاين تاني هكا اقلام ملونة، هادو الطوال تاع 12 تاني راهم 10,000. المنجارات تاني هادو تاع زوج. شو ولا هذا cahier تاع رسم 10,000. معليش، هاي تاع التلوين مليحة 10,000. هادو اوراق الرسم، واه. هادو ثاني اوراق الرسم ثاني راهم 10,000. عمالة تجي فيهم 12 ورقة. وكاين هنايا ثاني la pâte à modeler، هادي la pâte à modeler ثاني هاي راها 10,000. وهادو هنا les pinceaux ثاني، هاد le pack هنا يجي فيه 6 ثاني راه دايرهم 10,000. وكاين هاد الاوراق الملونة، هادو papier dessin. وهذا هنايا هاي la pâte à modeler هنا تجي في ال bocal 10,000. لا لا، مشيت تحت ولا نقلعها. ثاني trousse هايلة كاع راها 10,000. هايلة هنايا تروسات كادو كاع راهم 10,000. تما في stand الاخر عندهم تاع 60، 80، 40، 25,000، وهادو هنايا كاع راهم 10,000. 50,000 الليلة، سبحان الله، 500,000 الليلة. هذا خلص الليلة، بعد خلص المرة. هادو هنايا ثاني هاد اللوحات 10,000، تجي جهة يكتبوا بال marqueur وجهه هي اللي يكتبوا بالاخر، جهة يكتبوا كما نقولوا بالطباشير. كاين ثاني هاد الموديل، هادو ثاني فيه les couleurs. كناش هذا ها ولا هذا في هذا ال notebook سموه bloc-notes، مكتوب notebook. هذا هنايا في الكبير ها ولا في الحجم الكبير، هذا ثاني راه 10,000. Stitch هما يموتوا على Stitch. بحال نشوفوا. Stitch منها gomme منها ميجار 10,000. منها gomme منها ميجارة 10,000، صح. هي فيها 4 تاع les couleurs. هذه شايلة 10,000 هذه، يعني مساحة صح. تاعنا. انا تاني تلقوا les marqueurs، كاين المدوار هكا بالقابسه هذا 10,000، مع تاني هادو 10,000. مازال دوك يزيدو ستانو نزيد نوريلكم شا عندهم. gomme تشعل الضو، هادي شحال هادي؟ ماشي 10,000، 20,000 صحة. ما يلقوها في ال stand الاول اللي ملهيه صحة. انا شوفوا لي هنايا، رانا هنا برا في la foire عندي جده هايلة هنا la cour وين موالفين يحطوا بوراهم عاد يسطالو les toboggans ثاني ملهيها مازال ما طلعوهم. وهنا هاي راني ديتكم عند العم رشيد هنايا مع les plantes تاوعه. عموك راك داير ça va؟ صحة لاباس؟ غاية لاباس الحمد لله. شرا كاين جديد شوية النباتات؟ مرحبا بكم في الدخول المدرسي. الله يسلمك، شكرا. جبنا لكم شوية تاع ورد، شوية جديد، شوية. ما شاء الله. bon انا هذه عطيراتني. هذه فلفله يسموها فلفله حارة هذه. قلا سفيندا، وانا من عشاق الحار. الله يبارك. هذه هكا تكبر يديروها في mangeable، يعني quatre saisons ما تموت. واه. تعيش، نقولوا حنا في بلاصة باكون ولا تاقه ولا يعني تعيش. بصح تنجم تنقلها في تنقليها تقلعها complet وتنقليها. الصحة. هذه هكا شحال دارت هاد البقال؟ يا اختي روحي نبيع له 20 mille، ما عندك. ان شاء الله 20 mille، ما كاش مشكل. كيما الخضايا اللي كانت 25 mille، 25 mille. صح، ما كاش مشكل. كاين معليش. صباح تاع 20 mille وكاين صباح تاع 25 mille. واه، 20 mille وطلع نقولوا. 20 mille وطلع، واه. ما كاش مشكل. هي عندنا هذه la pervenche، فهمت؟ عندنا la pervenche هذه، oui. واه. عندنا هذه la pervenche تاع الورد، عندنا هذا ال diamant، عندنا هذا le ruban الحاشيه. le ruban. الجيكا هذه، وكاين شوية خير، كاين عندنا شغل حنا intérieur بزاف الخضرة. وكيما هادو هنايا، هادو les joues spéciales، هاد les plantes اللي يتعلقوا. la misère japonaise. صحة، الله يبارك، ما شاء الله. هذه تما هادو spécial تاع علاق. هادو كلش intérieur لهنايا كاع. Intérieur. لهنايا غادي دخل كيما نقولوا نباتات داخليه. واه، تاع عندنا الدار. هذه الشفلاره، عندنا هذه عندنا الشفلاره، عندنا la fougère، هذه ال cordyline، كاينه في الحمراء، كاينه في الخضراء، كاين الاغلبيه. كاين عندنا ال pothos، ال pothos d'intérieur، هذه pothos. واه. هذه ال syngonium، عندنا الفل. عليكم السلام. عندنا الفل، عندنا الفل تاع تونس. إيه، عندنا الفل. تاع هنا. كاين تاع هنا وكاين تاع تونس. هذه اللي نحوسوا عليها بزاف. واه. هذه يسموها الحشامه، شوفي كي ديرها كيما هكا تستحضر، شوفي كي ديرها، هاي كي. يا سبحان الله، تحشم. شوفي تحشم. واه. هذه يقولوا الحشامه. والله لا كاع حشمت. إيه، يسموها l'acacia honteuse. L'acacia honteuse. Honteuse، الحشامه. الله يبارك. Acacia، من نوع تاع ال acacia. عندنا هذه منا، هذه قلنا عليها، هذه تاع الاخر. عندنا في منا غير الله يبارك شابه، فيها couleur حمراء، فيها هذه شابه، couleur تاعها. شابة. ما شاء الله. عندنا هذا ال croton. Croton. تجي في plante intérieure، تجي لداخل. عندنا aussi هذا sparagus، هذا sparagus. عندنا هذه اللي بقى المروك، وذا cascarina، هذه وين ثاني كان مليح تاع جيب الراي يجي لداخل. واه. عندنا هذا ال bougainvillée، هما جهنميه، جهنميه هذه. هذه هنا تاع الليم هذه. هذه الليم القزم. الليم القزم، تما ما يكبرش على هكا. كبرش، هاي الحبات تكبر كيما هكا. وهذا يا normal يتكل. موجب يتكل، واه يتكل. اه صحه. عندنا هذه الكومبوره، عندنا l'hibiscus، عندنا شوية تخدمي معاها تغرس ولا حاجه. ايه، هادو الصغار، واه. صغار هكايا، حاجة صغيرة هكايا. واه. هيا يجوها كيما. هادو الصغار هكا شحال داروا؟ 10000. ايه، 10000. 10000. عندنا كواع، كاين المسكري صغيره، عندنا هذيك pothos، syngonium. مسكين اللي عند المغرب طلق الريحه. وهذه طفل، عندنا منها philodendron، هذه يسموها، هذيك اللي يسموها ال monstera، philodendron. عندنا هذه ال caladium، هذا. هادو اللي يولوا شجر كبار. L'oreille d'éléphant، كما نقولوها l'oreille d'éléphant. عندنا هذه سانسيفيريا صغيره، عندنا الصغيرة هذه la queue de renard، ذيل الثيب. عندنا les araucarias، عندنا ما شاء الله. الله يبارك، ما شاء الله. ديال philodendron، شابه هذه، هي تكبر وتولي شابه كاع. ما شاء الله. هذه هي، ونتمنوا لهم ان شاء الله يعني يدخلوا المدرسه. الله يبارك، عيشوا، مرحبا بهم. والله على بال كاين les abonnés اللي يقارعوا لك وين تتحلى fort باش يجوا عندك. ارواحوا، مرحبا بهم. ان شاء الله، الله يسلمك.